اتفضلي خدينا تور معاكي. احنا في جزيرة في فوق بحيرة اسمها كومو في إيطاليا. يعني أنا مش عارفة الجنة ممكن تبقى شكلها عامل إزاي. يعني احنا رحنا ركبنا قطر من ميلان، جينا كومو خدنا فيها مركب، وبعدين المركب خطيرة تحفة، المناظر جنان، وبعدين خدنا تلفريك طلعنا فوق الجبل، والمفروض اننا نعمل هايكنج. طبعا مش عارفة مين اللي اداهم انطباع ان انا ممكن اعمل الكلام ده، بس ماشي تجنن. ايه الشاطئ الباص قافل. تجنن. فاحنا هنحاول سوا نعمل اللي بيعملوه ونصدر اللي بيستوردوه ونتصرف، بس المكان خرافي يعني مش معقول. الغريب بقى انها مش غالية خالص، يعني الحقيقة بلد رائع. بس هصور كده اوريهم احنا بس بنتكلم على ايه بالظبط. احنا هنا بصوا، احنا في هدوء. بصوا التحفه الفنيه الجن شوفي البيت اللي ورانا كأنه مرسوم. دي احنا طلعنا على الجبل فوق بحيرة كومو في ايطاليا. وعايزه اقول لكم ان انا تقريبا سافرت يعني الكرة الارضية كلها، بس وجيت ايطاليا قبل كده، جيت روما وجيت سيسيلي اللي هي جزيرة صقلية دي، واتبسطت قوي. بس في حياتي ما اتبسطت في بلد قد ميلان والمناطق اللي حواليها. مش كده يا سوسو؟ ايوه كده. ايوه ايوه كده. انتي ايه رايك يا سوسو؟ تحفه. لا هي تحفه، والجمال ان الناس جميله، الناس رايقه. هو في جمال هنا، ممكن نقف نتصور ونكمل. انا حبيت لهم الصور مش مشكله. بصوا يا جماعه، بصوا انت عايزه تصوري الكلب؟ لا بيوت يعني البيوت مش معقوله. احنا فوق الجبل على فكره، احنا طلعنا بتلفريك. فبصوا اهو فوق الجبل فوق. طبعا بيفكرك بعيالك اللي في البيت. دي وحشوني. ايوه طبعا. فالجميل بقى هنا ان الناس فعلا جميله قوي، وكميه المصريين مش طبيعيه. ميلان بتتكلم عربي يا جماعه، بس مش حاسس بغربه. مش حاسس بغربه، بس كمان الناس منضبطه، حتى المصريين. يعني الناس هنا ماشيه براحتها جدا، كل واحد لابس اللي على مزاجه، وفي ناس مش لابسه اصلا. ومع ذلك ما تلاقيش واحد مصري ماشي ورا واحده مثلا، ولا بيعلق تعليق من اياه، ولا مقفوله بتقولك مقفوله، ماشي ولا ماشي نرجع. ما تلاقيش واحد بقى مصري بيعلق تعليق من اياه، ولا ماشي ورا واحده بيغتت عليها. وفعلا في ناس سمعاني يا كاميرات، سمعاني يا كاميرات. سمعاني يا مصري. وفي ناس لا يعني ماشيين براحتهم بزياده، هم يعني لو دخلوا حمام بيتهم يبقوا مستورين. ومع ذلك ما تلاقيش بقى اللي بيقول لك الستات لازم مش عارفه ايه، اصل احنا ما بنعرفش نمسك نفسنا وبنريل، اصل الرجاله ما بتعرفش مش عارفه شهواتها ايه. لما يبقى في قانون بيتطبق، الناس بتتعلم انها تحترم حريات الاخرين. مفيش حد بيعلق على حد، رغم اني بقول لكم ميلان نصها مصريين، وبالمناسبه من اللهجه اغلبهم من الدلتا، يعني في كتير جدا شرقيه والمنصوره. بينقذوني طبعا. ابقى متسوحه مع وفي من الصعيد برضو. احنا خلاص بقينا ندخل نسال الناس انجليش ولا عربي، يقول لك عرب منين يا حاج، انت منين يا معلم. عيال بقى جدعان جدعانه، مش قادره اقول لكم. يعني من اجمل الحاجات اللي في ميلان هي المصريين اللي في ميلان نفسه.